السلام عليكم، صباح الخير، buongiorno من مدينة سيدي بلعباس الجميلة. اليوم غادي نصور لكم شوية petit fichier. شوف petit fichier شحال شباب. البلاصة كي ولات هنايا ولات شابه بزاف. شحال شباب تاع مدينة هذا اسمه le Petit Fichet شباب. هذه منها boulevard de Mascara. هما traverser نستناو هنا. تشوف شحال بالعباس شحال شابه. هاي دروك عندنا le vert. ايوا نقطعو، لازم نحترموا القانون. الناس كامل تشتكي واحد ما يحترم القانون، لازم نحترموا القانون. نبدوها بقطع الطريق. كي تجي خويا قاطع الطريق احترم القانون، استنى ما عندكش droit ما تقطعش. من الجامع مسجد الكبير، هذا اسمه مسجد ابو بكر الصديق، شباب بزاف. شحال شباب. على المباشر مدينة سيدي بلعباس الجميلة. هنا les crèmeries بالك تعقلوا عليهم، خاصة الجالية، كاين اللي عنده مدة ما جاش البلاد. حنا غادي نقطعو نخفو لأن الضوء راه تبدل. شوفوا الترام شحال شباب. شوف هاد دول كبيرة، كاين دول كبيرة ما عندهمش الترام في العالم. الجزائر عندها الترام الحمد لله. شحال شباب. هاد ال bâtiment تاني شابه. عندي واحد الصديق يسكن هنا، هادي مده ما شفتش، كل مرة نفوت منه نقول ربما نشوفه، لكن للاسف ما تلاقيناش هادي مده. ها منا نضرب واحدة اخرى تاع Petit Fichet. راه كاين شوية السمش وكلش. مير دابا هادي الطريق هنا، طريق تدي طريق النجاح، la rue de la Paix. هاد الطريق تدي la rue تاع ساتيدير، ساتيدير منا ومنا la rue تدي تاع القرابة كما يقولوا هنا عندنا. هنا station تاع الترام. رايح نوقف التصوير لان هنا كاين بزاف الناس، ممنوع عليا باه نصور الناس. donc هيا شكرا للجميع، ما تنسوناش بال partage وال like.